السلام عليكم اخواني اخواتي، une nouvelle vidéo. Donc ياسين بن زية مازال ما ديسيداش est-ce que يلعب مع l'Algérie ولا فرنسا. سيد الحاجة خاوتي اللي راني ما قدرتش نفهمها هو انه خاوتي خطرات يقول بلي راني نلعب مع l'Algérie وخطرات يقول لك non، ماذا بيا نلعب مع فرنسا. يعني هذا السيد هذا en gros راهو يتبع في الطريق اللي داها نبيل فقير. راك شايف كيف؟ تسمى en gros l'affaire تاع نبيل فقير عاودت ولات. انا جاب لي ربي، donc تقعد وجهة النظر تاعي، انا جاب لي ربي normalement la FAF تقول له يا تخير l'Algérie يا تخير فرنسا، ما كان لا تعاود تجري موراه هكذا، parce que اللي اذا حب يلعب يلعب على ال drapeau، OK. Donc pas la peine يخمم وكذا ونخمم ونرجع لكم الاخبار. يا خويا دوك عندك هذه يا هي لا لا، وربي يسهل عليك، ما كان لا ديروا la pression لل joueur، OK. دوكا اذا حب يلعب مع فرنسا ربي يسهل عليه يا جماعة الخير، اذا حب يلعب مع l'Algérie ربي يسهل عليه، OK. Donc ما كان له نديرو شقلاله كبيرة وكذا ونديرو la pression. والبعض يعني نشوف انا كاين quelques commentaires كذا راهم يهضروا في les réseaux sociaux كذا، كاين يسبوه وكذا. ما كان له ما تسبوه ما والو، OK. اذا حب يلعب مع l'Algérie اللهم ما بارك، اذا حب يلعب مع فرنسا ربي يسهل عليه يا صاحبي. هذا ما كان، هاي واش كاين. بصح وشنو نقعدو هكايا نعجنو خطره معانا، اواه نجي اواه ما نجيش اواه. يا خويا فهم روحك هكذا، فهم روحك يا خويا. اذا جي مرحبا بك، اذا ما تجيش ربي يسهل عليك. والجماعة هذه لا يسب فيه، علاش يسبوا فيه؟ خليه يدير choix تاعو وربي يسهل عليها صاحبي. انا ما كان له، انا préfère واحد يلعب بالقلب خير ما يلعب فوق قلبه، OK. وكذا هو، انا pour moi هكذا راني شايف، ما كان له يحلوه، ما كان له كدايا. Donc يا خوتي هذا واش كاين. Donc نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديدة، والسلام عليكم خوتي، سلام.